انا الحياه علمتني ان انا ما اثقش في حد. وانا بقى هعلمك ازاي تثق فيا. أنا لولا ثقتي فيكي ما كنتش دخلتك في عمليه ب3 مليون جنيه. طب شوف انت دينا هتعمل ايه، شاور لي انت بس على اللي في ايده المفتاح. خلاص، انا هفتح لك الباب، وبعد ما افتح لك الباب هفتح لك قلبي عشان تقعدي فيه وتتربعي. اخص عليك، هو لسه ما اتفتحش. طب انت بقى لو فتحت قلبي هتلاقيك قاعد ومتربع فيه كمان. بس على شرط تسمعي كلامي. وانا تحت امرك يا حبيبي. بصي بقى، عايزين نقضي احلى يومين هنا في اسكندريه. بس كده؟ من عينيا يا حياتي، وانا تحت امرك وهنسيك كمان كل هموم الدنيا. تسلم لي عينيكي. الشقة حلوة قوي، مش ناقصها غير حاجات بسيطة أنا هبقى أجيبها. ناقصها حاجات كتير يا حبيبتي، ناقصها إحساس. مالك يا حبيبي؟ أنت مش طلبت مني كل حاجة وعملتها لك؟ مش مبسوط من إيه؟ لو كنت بتحبيني يا حبيبتي كان بان عليكي، لكن انت بتحبي الشقة وعمالة تلفي وتدوري فيها قبل ما تمضي على ورقة الجواز العرفي. هو ده مش كان طلبك؟ إن ألف وأدور في الشقة زي ما أنت ما بتقول؟ بس أنا ساعتها مرضتش، وخصوصا أوضة النوم. وبعد ما دخلت واتفرجتي عايز نعمل زي أفلام السينما وأتدلع، صح؟ على الأقل كنت عملتي حاجة، مش رايحة مأمورية تنفذي شروط عشان تاخدي الشقة. يوه يا ناقصة عياط. لأنك مش مقدر تضحيتي، مش مقدر اللي أنا بعمله علشانك. أنت فاكرني واحدة من الشارع؟ لا، فاكرك بتحبيني واتجوزتيني علشان بتحبيني، مش عشان تتجوزيني وخلاص. أنا ما اتجوزتكش وخلاص. أنا جيت معاك هنا علشان أضمنك تبقى ليا لوحدي، ما تبقاش لحد تاني. وضمنتيني؟ قصدك إيه؟ هو إحنا مش متجوزين؟ يعني انت مراتي، امال خايفة ليه؟ فين إحساسك لجوزك؟ معرفش، لكن والله العظيم بحبك. انا لغيت حالي وغمضت عينيا وسمعت كلامك، اعمل ايه اكتر من كده؟ طب فك نفسك شوية عشان خنقتيني يا عبيد. انت بتطلب مني حاجات انا ما اعرفهاش. طيب مش انا مراتي، قول لي اعمل ايه؟ بعدين مرة تانية تكوني هديتي واستسلمت للأمر الواقع، ونضفت دماغك من المواعيد وماما وبابا واتأخرت. يعني احنا هنروح؟ حرام عليك والله العظيم يا حسين. معلش سامحيني، الامتحانات داخلة وأنا متوتر ولازم أنجح السنة دي. طيب هتيجي تخطبني امتى من بابا؟ أنت يا بنت عبيطة، أخطبك وأنت مراتي؟ أنت اتجننتي؟ انا وانت بس اللي نعرف ان احنا اللي متجوزين، لكن بابا وماما ما يعرفوش اي حاجه. بس خلاص، انسي ماما وبابا دلوقتي لغاية ما نخلص امتحانات ونشوف ساسنا من راسنا. طيب مش هتديني نسخه من المفتاح؟ معيش الا مفتاح واحد، هبقى اعمل لك نسخة. وبعدين حرام عليكي بقى، بطلي تحسسيني انك اتجوزت شقة مش راجل. ليك حق تعمل فيا اكتر من كده. انا اللي رخصت نفسي واستاهل كل اللي يجرالي. يا ساتر قرفتيني. انا مش مصدقه تصرفاتك. انت بتعمل معايا كده ليه؟ ليه عايز تحسسني ان انا اتخدعت فيك واندم ان انا عرفتك؟ والله مش انت اللي ندمانة. ويلا يا مدام عشان الدنيا ليلت، يلا.
شكلك مرهقة يا ماما. قوي قوي، عايزه اكل وانام. ابوكي جه؟ أنا اتصلت بيه رد عليا أنكل شكري وقال لي إن بابا قاعد في اسكندرية أسبوع بحاله. يعني سايب الموبايل مع شكري. ماشي. أو يمكن يكون أنكل شكري هو اللي مع بابا وبيرد على التليفونات بداله. زي بعضه. بصي انا هطلع اشوف اخوكي وانتي قولي لهم يحضروا الاكل. لا يا ماما، بلاش تدخلي له انتي، سيبيني أنا أدخله الأول وأكلمه وأعزيه قبل ما نقعد مع بعض على السفرة. طيب يا حبيبتي اطلعي وانا هقول لهم يحضروا الاكل. ماشي يا ماما. حميده، حميده، أفندم. حضري الاكل. حاضر. أنا عارفة إنك زعلان مني، بس صدقني أنا زعلانة علشانك. مش عارفة أقولك إيه. ما تقوليش حاجة، الموضوع انتهى خلاص. بس أنا لسه حاسة بالذنب ناحيتك، حاسة إني نادلة، هربت منك بدل ما كنت أقف جنبك. بس بابا هو السبب، هو اللي قال لي ما تروحيش. بابا؟ إذا كان بابا نفسه ما جاش حضر الجنازة، سابني لوحدي مع ناس غراب ما اعرفهمش، وهو عارف الموقف اللي أنا فيه قد إيه صعب. بابا معذور يا مختار، جاله سفر مفاجئ لإسكندرية. الله أعلم بظروفه، بس اللي أنا متأكد منه إن بابا كان عايز يهرب من الجنازة دي، حتى قبل ما أقدم البلاغ في الدكتور عادل. خليك أنت عادل وقدر موقفه. باباك هو نفس الراجل اللي كان متجوز مامتنا، وشيء طبيعي إنه ما يحبوش. المهم إن الست دي خلفتني أنا وإنتي. تقصد إيه؟ طبعا يا ميادة انت عارفه انا بحبك قد ايه، بالرغم ان انت احيانا بتغلسي وتتجنني، بس انا عارف برضه ان انت بتحبيني زي ما بحبك. ودي مش عايزة كلام يا مختار. عشان كده انا عايز ان احنا الاتنين نفضل اخوات بنحب بعض كده على طول، وعلاقتنا دي ما تتاثرش باي ظروف. ظروف؟ ظروف ايه دي اللي ممكن تأثر علاقتنا؟ شوفي يا ميادة، بس اسمعي، الكلام اللي انا هقوله لك ده محدش يعرف عنه اي حاجه غير انا وانتي وبس، اتفقنا؟ اتفقنا. ايه هو؟ اسمعي يا ميادة، انا مقتنع تماما ان انا ماليش اي حق في ثروه بابا امجد، عشان كده انا مش هاخد من فلوسه اي حاجه. يا مختار انا مش معترضة على موضوع المصنع. اسمعي بس، اسمعي وما تقاوحينيش. ماما مقتنعه ان انا ليا حق بناء على حقها هي في الفلوس دي، لكن انا مش مقتنع بالكلام ده، وبهودها بس علشان ما تزعلش. لكن انا بوعدك ان في النهايه مش هاخد اي حاجه من فلوس بابا، وكل حاجه تبقى ليكي لوحدك. وتفتكر ان انا هكون مبسوطة لما اشوف اخويا ما عندوش اي حاجة وانا عندي كل حاجة؟ يا ستي لما ابقى احتاج حاجه هبقى اطلبها منك، وانا عارف ان انت مش هتتاخري. دي حاجة مش عايزة كلام، لكن ما لكنش ولا حاجه. اسمعي بقى اللي انا بقوله، انا هو بوعدك ان انا مش هاخد اي حاجه من فلوس بابا امجد، علشان تطمني ان انا مش طمعان في فلوسك، وعشان نفضل طول عمرنا اخوات بنحب بعض. انت كده بتخليني ابقى صغيرة قوي في نظر نفسي، تخليني احتقر نفسي وبحس قد ايه اني هايفة. يا عبيطه، انت اختي الصغيره اللي انا بحبها وماليش في الدنيا غيرها، بس اهم حاجه لازم توعديني ان انت ما تجيبيش سيره لماما على الموضوع ده. اوعدك اني ما اظنش فيك حاجة وحشة طول عمري، حتى لو ما وديت لك كل حاجة. وانا اوعدك ان انا مش هلمس فلوس بابا امجد دي خالص، وكلها هتبقى ليك انت لوحدك، عشان نفضل على طول اخوات بنحب بعض. بحبك قوي يا مختار، انت طيب قوي.